السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي حبيباتي، نتمنى لكم تكونوا بصحة جيدة. فأنا كما وعدتكم ديك المرة باش نعطيكم الوصفة نتاع لاباط فيوتي فيتا ميزون. فهذه هي المقادير اللي غادي نحتاجو. غادي نحتاجو كيلو نتاع طحين الفرص، ماء تنديروه يتلج مزيان الثلاجة، قليل من الملح، وملعقة صغيرة من الخل، وجوج معالق كبار من الزيت المائدة، وملعقة كبيرة من الخميرة اللي تنقبطو وتنفسكوها بالماء، وكذلك الزبدة اللي غادي نعجنو بها ديك لاباط، نورقو بها لاباط، وقليل من طحين الفرص. بالنسبة للتوراق بقاو معايا تشوفوا الطريقة. فتناخدو الطحين وتنديروه في الكسعه ديالنا، تنزيدو عليها ديك الخميره اللي ذوبناها بالماء، وتنزيدو قليل من الملح، وكذلك تنزيدو الخل، وتنزيدو الزيت المائده ديالنا. ولاسيوس نتاع هاد لاباط فهو هذاك الماء اللي تيكون جامد في الجمال ديالنا، في الكونجيلاتور ديالنا تيكون مكلاصي. تنقبطوا العجين وتنجمعوه بهذه الطريقه هذه. خليكم معايا تشوفوها كي ترجع. فمن بعد ما اننا جمعنا المكونات كاملين، فالعجينه كما تلاحظوا خاصها تكون قاصحه، ماشي كي بحال العجينه د الخبز. هادشي علاش تنستعملوا الماء تيكون بارد، ما خاصهاش تخمر في يديك. فمن بعد ما تنجمعوا العجين ديالنا بهذه الطريقه هذه، من بعد ما العجين ديالنا وجد، فحنايا تناخذوا شي بلاكيت نتاع الحديد باش تطلق فيها العجينه مزيان، وتنقبطوا وتنسطحوها بواسطه المدلك. بهذه الطريقه هذه هي تجي شويه قاصحه في الدليك لان العجينه تكون قاصحه. ومن بعد تنزيدوا لها الزبده على هذه الطريقه هذه. انا جو بريفير الزبده نتاع لا بريغي، فتجي بها لاباط فويتي زوينه. فحنايا تنطيوها على هذه الطريقه هذه. تتكون الزبده بيان سور خلينا مخرجينها من الثلاجه باش تجيكم سهله في ليطالاج، وتنقبطوا وتنلويوها. وحنايا او ميم طون تندردروا شويه نتاع الطحين باش ما تلصقناش في ديك اللاطه د الحديد، وتنبداو نعجنوا، ماشي تنعجنوا بليطو، تنبداو تندلكوها على هذه الطريقه هذه. تحسوا ديك الزبده بدات تدخل في العجين. من بعد ما دلكناها بالمدلك ديالنا، فحنايا عاوتاني طبقه ثانيه من الزبده تنعاودوا نيطاليوها. ولا حسيتوا بان في لو مومون تاع الدليك ديالكم الزبده تتخرج بزاف على العجين، فتتبكلكي كاين كتدخليها للثلاجه ديالك، تتخليها واحد 5 دقائق وتتعاودي تخرجيها وتعاودي تدلكي، تتعاودي عاوتاني طويها مره اخرى بهذه الطريقه هذه. تدردري طحين باش ما تتلصقلكش في اللاطه ديالتك، لان الزبده تبدا تحس بها انها تتخرج على لاباط. وبالمدلاك تديري هاد الطريقه هذه، تتحاولي انك تدخلي ديك الزبده في داك العجين مزيان قبل ما تدلكها باش تجيك سهله في الدليك. تنعاودوا عاوتاني مره ثالثه نيطاليو الزبده على هاد الطريقه هذه، وتتعاودي تجمعيها وتدلكها. تدردر الطحين عاوتاني تتدلك، وتتبقاي فيغ ميزور تزيدي لها الزبده. فاحنا سيداتي تنبقاو على نفس الطريقه تنعاودوها حتى تنحسوا بان لابا ديالتنا شربات مزيان. الزبده هي تاخذ الوقت في العجين، مي كونوا اكيدين ان هاد لاباط فيتي تطيح اقتصاديه او ميم طون تتكون زوينه، تجي زوينه لا في لي بتي بان لا في لي بتي باتي لا في اي حاجه استعملتوا بها. قلت لكم فمن بعد ما جمعناها كي بحال الظرف، فحنايا تنحاولوا اننا نطلقوها دابا بالطول على هذه الطريقه هذه. واخا تخرج لكم على هذاك الاناء معدني ماشي مشكل. فحنا تنبقاو على نفس الطريقه تندلكوها كما دركناها بالعرض، دابا تندركوها بالطول.
الوغ من بعد ما وجد العجين ديالنا، فحنايا تنحاولوا اننا نقسموه دي مورسو. وكما تلاحظوا شوفوا العجين من الداخل كي تيجي، تتحسبيه حتى هو الى فيوتي من الداخل. وكما تتشاهدي سيدتي فان كيلو نتاع الطحين تيخرج لك كونتيتي كبيره نتاع لا بات فيوتي اللي يمكن لك تقسميها دو 4 بلوك. وديك لي بلوك تديريهم بيان سور في بابي في بابي سولفوريزي بهاد الطريقه هادي، وتتلوبيها وتديريها في الكونجيلاتور ديالك حتى تحتاجها تتخرجها وتستعملها. تنتمنى ان الطريقه هذه نتاع لا بات فيوتي تكون نالت الاعجاب ديالكم. وهي شويه تجي شويه صعيبه فاش في الدليك، تيخاصها شويه الوقت. و بيان سور تتكون اون بات دو فيتي في تا ميزون، تتعرف راسك اشنو تتاكل وما تتحش بداك المذاق نتاع الزبده نتاع مارغرين اللي تيجي تري فور. باغ كونطخ داكشي علاش قلت لكم بلا بريري تيجي زويون. وتنتمنى هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، وبقاو معنا ان شاء الله باذن الله مره واحده اخرى وصفه جديده. وما تنساوش تدخلوا لاشين لاله عيشه وتابوناو معها وديروا لنا لايك. ابيانتو.